وسلم تسليما كثيرا. ثم ما بعد، فحياكم الله هذه الليلة في شرح متن الورقات. والمذكرة التي معكم ليست متن الورقات، بل شرح المحلي على متن الورقات، يمكن أن تسجلوا عندكم. أخذت الشرح وطبعته لكم بهذه الطريقة: شرح المحلي على متن الورقات، وليس الورقات فقط. الذي بالخط العريض هو الورقات، والذي بالخط الرفيع هو شرح المحلي عليه. هذه النقطة الأولى. النقطة الثانية، هذا الدرس أتمنى أن يستفيد منه فريقان: فريق مبتدئ أول مرة يسمع بشيء اسمه أصول الفقه، سأركز لهم على طريقة كيف كانت أصول الفقه، وفريق قد درس أصول الفقه ويعرفها لكن أراد أن يستزيد، فأقل شيء أن يتفهم كيف يمكن أن يدرس شرح متن الورقات أو يشرح في أصول الفقه، كيف يشرح أصول الفقه للناس، للمبتدئين بالذات. فسيستفيد بإذن الله عز وجل الفريقان. أصول الفقه معناها لا علاقة بالفقه، ودعوني أنا وأنتم نتخيل كتابا من كتب الفقه. كتاب من كتب الفقه يبدأ بباب الصلاة، ثم الزكاة، ثم الصيام، ثم الحج، ثم البيوع والمعاملات المالية، ثم النكاح وما يتعلق به، ثم الجنايات والحدود، ويختم هذا الكتاب. هذه طريقة كتب الفقه. ودعونا نتخيل بابا، نختار بابا من أبواب الفقه ونعيش معه قليلا. فمثلا نأخذ باب الصلاة. طبعا أنا سأختصر على السبورة، سأختصر جدا. فمثلا أراد عالم من علماء الفقه أن يكتب في الفقه، فكتب باب الصلاة. أول شيء يعرف الصلاة، تعريف الصلاة لغة، وتعريف الصلاة شرعا. فعرفها لغة بالدعاء، وعرفها شرعا أقوال وأفعال مخصوصة تبدأ بالتكبير وتختتم بالتسليم. لا نكمل التعريف، إنما هو من باب التمثيل فقط. ثم نعم يا شيخ. طيب وذولا ايش يصير فيهم؟ اللي تشوفونه. تبغى نرجع شوي؟ اسحبوها ورا شوي يا شيخ. طيب اسحبها ورا شوي من هنا. معك واحد، لازم معك واحد. لا ايوه يا شيخ، بس خلاص كفايه كذا. طيب ننتقل بعدها الى حكم الصلاه. فتجد ان الفقيه بعد ان عرف الصلاه اتى بحكمها وقال الصلاه واجبه. قال الصلاه ايش؟ واجبه. طيب ما دليل الوجوب؟ قوله تعالى: من يقول وأقيموا الصلاة. خلاص. طيب ما وجه الدلالة من الآية؟ الأمر يقتضي الوجوب. ثم ينتقل بعد ذلك المؤلف إلى شروط الصلاة. بعد ما انتهى من تعريفها وحكمها ينتقل إلى شروط الصلاة. شروط الصلاة 6، وبعضهم يقول رجالة 9. على كل حال، الشرط الأول الوقت، ثم الطهارة، ثم اجتناب النجاسة، وهكذا. الوقت ما دليله؟ إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. طبعا وتخرج منها وجه الدلالة، وهكذا. خلاص. بعدها ينتقل ويتحدث عن أركان الصلاة. الركن الأول تكبيرة الإحرام، ويأتي بالدليل حديث المسيء صلاته: إذا قمت إلى الصلاة فكبر. الثاني إلى 14 ركن. ثم من يقول واجبات الصلاة، ويذكر 8، ويذكر لنا واجبات الصلاة. ثم سنن الصلاة، ثم مكروهات الصلاة، ثم مبطلات
الصلاة. وهكذا أبواب أخرى في باب الصلاة. وهذا أسلوب الفقيه، ويمكن أنكم قد درستم كتب كتب الفقه، ورأيتم هذا في كتب الفقه وفي باب الزكاة وفي باب صلاة الجماعة، صلاة الجنائز، الزكاة، الصيام إلى آخره بهذه الطريقة. هذا هو دور الفقيه، يعطيك أحكام فقهية حول الباب الذي يريد أن يقدمه ويعرضه بين يديك. نأتي الآن إلى الأصولي. ماذا يصنع الأصولي أمامكم في هذا الباب؟ نأتي نمسكها واحدة واحدة. طبعا الفقيه يستفيد من الأصولي، ما هو العكس. الأصولي هو الذي يقرر القواعد لمن؟ للفقيه. فنأخذ أول شيء التعريف لغة، هذه كلمتين جديدة ونبغى نعرفها. التعريف اصطلاحا أو شرعا، خلاص. هنا نبحث ماذا؟ أي كلمة؟ إيش هي؟ حكم وواجب، خلاص. ووجه الدلالة مثلا الأمر يقتضي الوجوب. هذه كلها شغل الفقيه، ما هي شغل الأصولي، ما هي شغل الفقيه. الفقيه فقط يعطيك إياها. طيب يا فقيه، إيش معنى الأمر يقتضي الوجوب؟ لا ما لي دخل، هذا شغل الأصولي، يروح له، ما تجيني أنا. خلاص. شروط الصلاة، إيش تعريف الشرط؟ خلاص. أركان، إيش الركن؟ واجبات، إيش الواجب؟ السنن، إيش السنة؟ مكروهات، مبطلات. أيضا استدلالنا بالقرآن، ليش استدليت بالقرآن؟ ليش تستدل بالسنة؟ ما السبب؟ ما دليلك؟ قد تستدل بقول صحابي، قد تستدل بالإجماع، قد تستدل بالقياس. فلو نظرتم جيدا ستجدون عمق الباب مبني على دور الأصولي وليس على دور ليش؟ الفقيه. فالأصولي يقرر هذه المسائل ويستفيدها الفقيه ويعرضها الفقيه على الناس. أنت كطالب علم تعرفت على الجانب الفقهي ومرت عليك كلمة تعريف ولغة واصطلاحا وحكم وشرط وركن في كتب الفقه عامة، لكن ما مر عليك وش معنى ركن، وش معنى شرط، وش الفرق بين الشرط والركن، وش الفرق بين الركن والواجب. خلاص. وما معنى مبطل، وهل في حاجة عكس مبطل؟ ايش معنى الباطل وش عكس الباطل؟ هذه الأشياء كلها شغل من؟ شغلنا، وهو شغل الأصوليين. فالأصوليون يضعون القواعد ويدرسونها ويقررونها بأدلتها ويتركون المجال لمن؟ يأخذ الفقيه الخلاصة والثمرة ويقدمها للناس على شكل أبواب فقهية. إذن الأصولي يضع القواعد والفقيه يطبق القواعد على الأبواب. الأصولي منظر والفقيه ايش؟ مطبق. الأصولي مفيد والفقيه ايش؟ مستفيد. فلذلك لا يعبر الفقه إلا على جسر أصول الفقه. فتعلمنا الفقه يبقى لابد أن نتعلم أصول الفقه. طبعا في كل واحدة من هذه التي ترون أمامكم فيها خلافات وأقوال العلماء، وهذا ما هو شغلنا. شغلنا في درسنا هذا نضع قول واحد فقط ولا نتعدى هذا القول. واضح هذه المسألة يا مشايخ؟ عرفتوا الآن من هو الأصولي وش دور الأصول في الفقه؟ لذلك تجد أن عمق المسائل التي أمامك كلها مبنية على ماذا؟ على جهد الأصولي. فالأصولي يعني يعطيه الثمرة، يعطيه الخلاصة، وهو يبدأ يشتغل عليها ويطبق عليها. خلاص. واحد يمسح السبورة يا مشايخ. لحظة يا شيخ، حد يبغاها ويصورها؟ صورها بالجوال، ترى ما في كتابة. طيب امسحها يا شيخ. نبغى إذا بدل ما تكتب أي شيء على السبورة صوره وخلاص، بعدين انقل على راحتك. جاء واحد يستفتي عند طالب علم، أنت طالب العلم، وجاء إليك هذا الشاب أو هذا الإنسان يريد أن يستفتيك في مسألة فقهية. خلاص. ماذا يطلب؟ يطلب إيش؟ يطلب الحكم، صح ولا لا؟ هل هو يبحث عن الدليل ووجه الدلالة يهمه هذه المسائل؟ ما يهمه. ما حكم صلاة الجماعة؟
يأتي لك واحد يقول لك إيش حكم صلاة الجماعة في المسجد؟ يأتي دورك أنت. إذن لما أتى أحدهم إلى طالب علم، جاي طالب سائل يسأل طالب علم يقول ما حكم الجماعة؟ ماذا يطلب؟ يطلب مشايخ ايش؟ الحكم. طالب العلم ماذا يصنع؟ الرجل طلب الحكم فقط، هذا كيف يصنع؟ يبدأ بالقرآن والسنة خلاص وغيرها، ويبحث فيها عن أدلة صلاة الجماعة سواء في القرآن أو في السنة أو في الإجماع، القياس، أقوال الصحابة إلى آخره. خلاص وجد الأدلة، وجد الأدلة، ماذا يصنع؟ ينظر في وجه الدلالة الموجود فيها، يمسك كل دليل، مثل قوله تعالى مثلا في سورة البقرة وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين، فيقول هذا دليل على وجوب الجماعة. طيب ايش وجه الدلالة؟ يبين وجه الدلالة. خلاص إذن أول شيء يحصل على الدليل، طبعا ما يفكر في الحكم، السائل أول ما في ذهنه إيش الحكم، المجيب آخر ما في ذهنه إيش الحكم. فيبدأ طبعا هذه المسألة ينظر في الدليل، ثم من الدليل يخرج وجه الدلالة، ثم من وجه الدلالة يخرج ليش؟ الحكم. فالحكم بدايات عند السائل، نهايات عند المجيب، لأنه ما يبدأ أبدا. أنا لما يأتيني واحد مسألة جديدة، صلاة الجماعة مسألة قديمة، لكن يأتيني مسألة جديدة أول مرة أسمع فيها، أبدأ أجمع أدلتها من القرآن من السنة، وأنا جالس كذا أفكر، والله ذكرت آية ذكرت حديث، بديت أتذكر، ثم بعد ذلك وجد دلالة في هذه الآية وفي هذا الحديث، ثم بعد ذلك يصدر الحكم. فهو في حقه بدايات وفي حقي نهايات. واضح هذه المسألة؟ فلذلك كم يصير عندنا الآن؟ يصير عندنا 3 قضايا: الأحكام والأدلة وأوجه الدلالة. خلاص؟ القضية الرابعة: من هو أنا ومن هو؟ هو المستفتي وأنا المفتي، هو المقلد وأنا المجتهد. وضحت هذه المسألة؟ صار عندي كم مسألة؟ 4. الآن أبدأ أفصلها لكم على السبورة. وهذه أساس. الآن سأبوب وأفهرس لكم أصول ليش؟ أصول الفقه. شوف لي السلك اسحبه منك، ولا هذا حده؟ حده؟ طيب إذن أول شيء هنا ماذا يا مشايخ؟ الأحكام، صح ولا لا؟ بعدين بعد الأحكام ليش؟ الأدلة، وبعد الأدلة وجه الدلالة والدلالات، وبعد الدلالات المفيد والمستفيد، أو المستفيد، بلاش نقول المفيد. طيب نأخذ الأحكام. الأحكام الشريعة تنقسم إلى كم قسم؟ إلى قسمين درستوها، بعضكم درسها. أحكام إيش؟ تكليفية، وأحكام إيش؟ وضعية. الأحكام التكليفية 5 معروفة، ها: واجب، مندوب، مباح، مكروه، حرام. وهذه ندرسها إن شاء الله بعد شوية. الوضعية: شرط، سبب، مانع، صحة، فساد، في عزيمة ورخصة، وفي العلة. خلاص انتهينا الآن من الأحكام. أي سائل يسأل يبحث عن حكم شرعي يريد واحد من هذه الكلمات بس، يا تكليفية يا إيش؟ يا وضعية. صاحبنا المجتهد ما ينظر في الأحكام، يتركها آخر شيء ويبدأ في الأدلة. وعند الأدلة كم قسم؟ قسمان: متفق عليه
ومختلف فيه. مختلف فيه بين الأصوليين طبعا. المتفق عليه مثل القرآن، السنة، الإجماع. خلاص. المختلف فيه القياس، قول الصحابي، الاستحسان، خلاص، سد الذرائع، المصالح المرسلة وغيرها. هذه الأدلة يستخرج من هذه الأدلة وينظر في وجه الدلالة. وجه الدلالة متقابل. أمر يقابله ماذا؟ قولوا نهي، صح؟ أمر يقابله نهي. عام يقابله خاص. مطلق يقابله مقيد. منطوق يقابله مفهوم. ظاهر يقابله مؤول. عرفتوا؟ هذه أنواع دلالات الألفاظ. وفيه الناسخ وليش؟ والمنسوخ، ومجمل ومبين. هذه غالبها أمامكم على السبورة. هذه الدلالات تؤثر في البعض، تؤثر في القرآن، تؤثر في السنة، قد تؤثر في بعض القضايا والمسائل زي قول الصحابي دون البعض. خلاص. الآن المستفيدون من أصول الفقه، مجتهد، وحنا بحث من هو المجتهد، ويقابله مقلد، ومفتي يقابله مستفتي. فلا بد ان احنا نعرف هذه من باب ليش؟ هذان البابان او هذا الباب الاخير يركز على شخص المفيد والمستفيد. تعريف اصول الفقه ينبني على هذا الذي على السبوره. يصور احدكم او بعضكم، لا بأس. طيب نبدأ الآن. نبدأ ندرس الآن الأحكام. أول شيء تعريف أصول الفقه ثم الأحكام. تفضل يا شيخ. حتى المنتهي ينتفع بها. أحيانا قد يكون الإنسان متقن لأصول الفقه لكن تفوته بعض اللطائف وبعض المسائل البسيطة، فيكون مرجع فيها إلى كذا يا شيخ. نعم. فيكون المرجع فيها إلى أصول ليش؟ إلى هذه الكتب يستفيد منها. يعني إنسان منتهي في أصول الفقه يمكن أن يستفيد من درس بسيط، أفكار، أحيانا لطائف، أحيانا معلومة قد فاتت عليه، أحيانا ترجيح يختلف معه فيه، وهكذا. فالجميع يستفيد من هذه الدروس بإذن الله عز وجل. تفضل يا شيخ. وذلك لأن أصول الفقه مؤلف من جزئين، أحدها أصول والآخر الفقه مفردين. أحسنت. واحد يمسح السبورة مشايخ غير اللي مسح المرة الأولى. إذن عندي أصول الفقه، عندي كلمتان أصول الفقه، كلمة أصول وكلمة إيش؟ فقه. فنبدأ الآن بالحديث عن إيش؟ عن كلمة أصول. ما معنى أصل؟ رد الكلمة إلى أصلها، أصل. فما معنى أصل؟ أن أردها إلى المصدر أفضل من أردها إلى الفعل. فما معنى كلمة أصل؟ ثم نأتي إلى الفقه، ما معنى كلمة فقه؟ ثم نجمعها فتعطينا أصول الفقه. هذا بالاعتبار ليش؟ الإضافي. أما باعتبار اللقبي فأصول الفقه قواعد تفيد في الفقه. فنحن الآن في الاعتبار الإضافي. طبعا الأسهل والاعتبار الإضافي وليس اللقبي. إذن نبدأ الآن في كلمة أصول. قال المؤلف من جزئين، أحدهما أصول والآخر الفقه. تفضل يا شيخ. مفردين من الإفراد
ما الفرق بين المؤلف والمركب؟ ويقول مؤلف فجعل الإضافة من باب التأليف، عرفتوا؟ بينما التركيب قد يمتزج ويكون في كلمة واحدة. طيب نأتي الآن إلى كلمة أصول. قال أصول الفقه مؤلف من مفردين مؤلف من جزئين مفردين، من الإفراد مقابل التركيب، لا الجمع لا التثنية ولا الجمع. كيف مؤلف من التركيب لا التثنية ولا الجمع؟ التثنية مثل مسلم، مسلمان، وجمع مسلمون. هل هو المقصود هنا؟ لا، المقصود منها التركيب، حيث ركبها تركيبا إضافيا من كلمة أصول وهي مضاف، والفقه مضاف إليه. إيه نعم، تفضل شيخ. فالأصل الذي هو مفرد الجزء الأول ما يبني عليه ما يبنى غيره كأصل الجدار أي أساسه، ما يكفي شيء الشجرة أي طرفها كاميرا. طيب، فالأصل الذي هو مفرد الجزء الأول. ما معنى أصل؟ ما معنى كلمة أصل؟ قال يبنى عليه غيره. هذا المسجد مبني على ايش؟ على أساس قواعد، هذه القواعد بني عليها المسجد. إذن أصل المسجد القواعد، أصل المسجد الميدة اللي تحت، هذه تعتبر هي أصل المسجد. أما هذا الباقي فهذا فرع، فقال ما يبنى عليه غيره. بينما الفرع عكس الكلمة. من يعكسها لي؟ يرفع يده. الفرع ماذا؟ موجود الكتاب حتى، ما يبنى على غيره. هذا الجدار وهذا السقف هو الفرع، مبني على ماذا؟ على غيره وهو الأصل. فلذا كلمة أصول الفقه يبنى عليها كل الفقه، فهي قواعد يستفيدها الفقيه في بناء الأحكام الفقهية. واضح الآن؟ تفضل الشيخ. والفرع الذي هو مقابل الأصل ما يبنى على غيره كفروع الشجرة لأصلها وفروع الفقه لأصولها. أظنها واضحة، سواء قلنا شجرة أو قلنا مسجد لا فرق. نعم. والفقه الذي هو الجزء الثاني له معنى لغوي وهو الفهم، ومعنى شرعي وهو معرفة الأحكام الشرعية التي طريقها الاجتهاد. هذا تعريف الفقه. الفقه الذي هو الجزء الثاني، لأن عندنا المسألة إضافية، فعندنا كلمة أصول وعرفناها بأن الأصل ما يبنى عليه غيره. طيب انتهينا من الأصول. طيب كلمة فقه، الفقه لغة الفهم. هل الفقه لغة الفهم؟ ايش رأيكم؟ فكروا شوي. يعني أنا فهمت مسألة فقهية، هل هذا فقه؟ يعني فهمت آية في القرآن، هل هذا فقه؟ ايش رأيكم؟ مجرد فهم، وكل الناس تفهم هذه الآية، حتى العامة الذين في تخصصات أخرى أو أنهم عامة قراءتهم مثلا ليس عندها إلا الابتدائية مثلا، يفهم القرآن، يفهم حديث النبي صلى الله عليه وسلم، فهل هذا فقيه؟ إذن الفقه هو الفهم. ايش رأيكم؟ ولا فيه؟ يا شيخ، الفهم الدقيق أو الفهم العميق، عرفتوا الآن؟ وهذا الفهم العميق والفهم الدقيق هذا خاص بأهل الفقه. فلذلك الفقه ليس مجرد الفهم، بل هو أعلى درجات الفهم، الفهم المطلق. ولذلك الله عز وجل يقول فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا. ما يفهمون ولا يفهمون، بس ما يفقهون. فالفقه درجة هي أعلى درجات الفهم. خلاص. ومعنى شرعي وهو معرفة الأحكام الشرعية التي طريقها الاجتهاد. لو سألت عامي قلت له ايش حكم الصلاة؟ يقول لك واجبة، صح ولا لا؟ لكن عندما تسأله عن مسألة من مسائل السجود السهو ما يستطيع يفتيك، ما يستطيع. لماذا؟ لأن هذه المسائل تحتاج إلى اجتهاد فقيه. ولذلك ما نرى مثلا من جرأة كثير من الناس في مواقع التواصل أو في القنوات أو في وسائل الإعلام جرأتهم على بعض المسائل الفقهية الدقيقة، تستغرب، ثم تسمع وهو يورد الأدلة وإذا هو من أجهل الناس، ما يفهم. لماذا؟ لأنه ليس صاحب شأن. ما هو لازم يكون متخصص شريعة، ترى قد يكون له تخصصات أخرى لكنه فقيه،
فنقول في هذه الحالة معرفة الأحكام الشرعية فقط لا، معرفة الأحكام الشرعية يعرفها العامة والخاصة، لكن بماذا نميزه؟ التي طريقها اجتهاد، تحتاج إلى جهد ومعاناة ونظر واستدلال ومعايشة للدليل وتعامل مع الأدلة بذوق معين ثم يرجح. وبها اختلف العلماء، فتجد أن بعض العلماء ذهب إلى أن مثلا زي صلاة الجماعة كما قلنا في المسجد، بعضهم ذهب إلى أنها سنة، وبعضهم ذهب إلى أنها واجبة، وبعضهم ذهب إلى أنها مباحة وهم الحنابلة. طيب في خلاف قوي، لأن أصلا الأدلة فيها إشكال كبير جدا، وتحتاج إلى تأمل وتذوق معين حتى يصل إلى الحكم الشرعي، وتحتاج إلى اجتهاد وإلى بحث. مثلها حكم النكاح، هل النكاح واجب ولا سنة؟ الجمهور يرون أنه واجب، بعض العلماء يرون أنه سنة، الخلاف قوي جدا، فتحتاج إلى اجتهاد وبذل جهد وعصر دماغ وعصف ذهني حتى تصل إلى الحكم الشرعي. فلذلك المؤلف يقول: ومعرفة الأحكام الشرعية التي طريقها الاجتهاد. لكنه قال معرفة، قال ماذا؟ معرفة، ولم يقل العلم بالأحكام الشرعية التي طريقها الاجتهاد. فيش الفرق بين العلم والمعرفة؟ الجهة هذه ما الفرق بين، لماذا قال معرفة ولم يقل العلم بالأحكام الشرعية؟ مع أن بعض العلماء عندما ألف في هذه المسألة قال ماذا؟ العلم، الفقه هو العلم بالأحكام الشرعية. المحلي أو الجويني يقول المعرفة. طبعا الجويني هو صاحب الورقات والمحلي هو الشارح، فالجويني يقول هو المعرفة وأيده المحلي. ما رأيكم؟ ما الفرق بين العلم والمعرفة؟ المعرفة أعلم من العلم. إذن نستطيع أن نقول الميكروفون أعطني هي على كلامك يا شيخ، نستطيع أن نقول المعرفة واسعة، صح ولا لا؟ والعلم ضيق. ايش رأيكم؟ كيف يا شيخ؟ ترى أنا عندي هنا يا شيخ، هذا حق الكاميرا هذا. اي خل عرفتوا؟ فيقول المعرفة أوسع من العلم، يعني هذا العلم وهذه المعرفة. إذن العلم أحد أفراد المعرفة، صح كده؟ توافقني؟ هل توافقونه؟ غلط، العكس، يعني العلم واسع والمعرفة ضيقة. رأي آخر؟ العلم أعلى، بس ما بتختلف معه، صح؟ ما هو الآن إذا كان العلم أعلى معناه أنها أخص. كلامك صح، لكنها أخص، يبقى كلامه صح. على كل حال هذا الكلام هو الصحيح، أن المعرفة أوسع من العلم حيث تشمل القطع والظن. يعني المعلومات القطعية تدخل في العلم وتدخل المعرفة، بينما المعلومات الظنية لا تدخل العلم، تدخل المعرفة. فالمعرفة واسعة يدخل فيها العلم والظن. فمثلا ايش حكم التأجير متى بالتمليك؟ قضية ظنية، قد يأتي بعضكم يقول مباح، وبعضكم يقول حرام، وبعضكم يقول فيها تفصيل. لماذا؟ لأنها معرفة. وقد أنك ترجح اليوم أن التأجير ممتع بالتمليك ايش؟ حرام، وبكرة ترجح أنها مباح. فلماذا اختلفت؟ بينما العلم لابد أن يكون قطعيا 100%، مثل وجود الله. وجود الله قضية علمية ليست قضية معرفية. عرفت الآن؟ إذا نقول المعرفة تشمل العلم والظن، هذه المعرفة، بخلاف العلم وهو خاص بالإيش؟ بالاعتقاد الجازم أو القضايا القطعية. واضح؟ تفضل يا شيخ، اسمع ماذا يقول. معرفة الأحكام الشرعية التي طريقه الاجتهاد كالعلم بأن النية في الوضوء واجبة. طيب نأخذ هذه المسألة كالعلم بأن النية في الوضوء واجبة. اختلف الفقهاء في هذه المسألة على مذهبين. الجمهور يرون أن الوضوء عبادة ويحتاج إلى نية،
الأحناف يرون أن الوضوء ليس عبادة، ولذلك لا يحتاج إلى نية. إذا المسألة خلافية ولا ما هي خلافية يا مشايخ؟ خلافية. ومن باب الفائدة مذهب الأحناف غاية في القوة، وله وجه قوي جدا. أعطيكم ملمح واحد من ملامح الأحناف: ستر العورة عبادة خاصة بالصلاة ولا لا؟ لا، صح ولا لا؟ طيب، إذن ستر العورة مثلا اجتناب النجاسة، دخول الوقت، شروط الصلاة كلها ليست عبادات، ليست عبادات أبدا. بينما الوضوء جعلته عبادة، إذن فرقت بين شروط الصلاة. هذا كلام من؟ كلام الأحناف، وجيه وله وجه. لكن الراجح هو قول الجمهور أن النية في الوضوء واجبة، وأن الوضوء عبادة مستقلة وليست شرطا للصلاة فقط. الثاني، الأحناف يرون أن الوتر واجب، لأنهم يجعلون الصلاة 3 أنواع: فرض وواجب ونفل أو مندوب. الجمهور يرون أن الوتر مندوب، يستدلون بحديث طلحة في صحيح البخاري عندما جاء الأعرابي إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: 5 صلوات في اليوم والليلة. قال: هل علي غيرهن؟ قال: لا، إلا أن تطوع. الأحناف يرون أنها واجبة، أن صلاة الوتر واجبة، ويستدلون بقول صلى الله عليه وسلم: وتروا أهل القرآن فإن الله وتر يحب الوتر. اللي بعدها: وأن النية من الليل شرط في صوم رمضان. هذا على مذهب الجمهور. الجمهور يرون أنك لابد أن تبيت النية في صيام رمضان من الليل. الأحناف يقولون لا، لو أنك نويت الساعة 9 الصباح فصيامك صحيح. مسألة بعدها: وأن الزكاة واجبة في مال الصبي. وهذا مذهب من؟ الجمهور، يرون أن الزكاة واجبة في مال الصبي، لأن مناط الحكم عند الجمهور على ماذا؟ على المال ولا على المكلف؟ على المال. بينما مناط الحكم عند الأحناف على المكلف، ولذلك قوي مذهب الأحناف في هذه المسألة، فغاية في القوة. فهو يرى أن مال الصبي ليس فيه زكاة حتى لو بلغ الملايين، بينما الجمهور يرون أن فيه زكاة بمجرد بلوغ النصاب، لأن المناط متعلق بماذا؟ بالمال وليس بالصبي، ليس بالمكلف. نعم. وغير واجبة في الحلي المباح. يذهب الجمهور إلى أن الحلي المباح فيه زكاة، ليس فيه زكاة. مالك والشافعي وأحمد يقولون حلي النساء ليس فيه زكاة، الذهب والفضة. بينما الأحناف يرون أن الزكاة فيه واجبة، يستدلون بآية التوبة. نعم. وأن القتل بمثقل يوجب القصاص. الجمهور يذهبون إلى أن القصاص طبعا القصاص مبني على شرطين: شرط الآلة وشرط النية، القصد. فإذا حصل القصد والآلة ليست قاتلة، إذا حصل القصد والآلة ليست قاتلة فهذه الحالة قتل شبه عمد. القتل الخطأ لم يقصد، القتل الشبه العمد قصد بآلة غير قاتلة، أخذ لها مثل هذه ورماها عليه فجاءت في ظهره وسقط ومات، فهذا لا يقتل به، هذا قتل شبه ايش؟ شبه عمد. بينما اختلفوا بعد ذلك في الآلة، فالجمهور يرون أن القتل يكون بأي آلة قاتلة عرفا، سواء كانت محددة أو مثقلة. فإذا رماه بالمسدس هذه آلة ايش؟ آلة حادة، هذا محدد. بينما لو أنه صدم بالسيارة هذا مثقل. الأحناف يرون أن الآلة لابد أن تكون محددة، يعني لها آلة حادة مثل الرصاص، مثل السكين، مثل السيف. بينما لو قتله بحجر أو مرزبة ضربها على رأسه أو صدم بسيارة هذا قتل بالإيش؟ بالمثقل، والآلة هنا ليست قاتلة عندهم. فاختلفوا في جزئية هل المثقل يوجب القصاص أم لا يوجب. الأحناف يرون أنه لا يوجب، والجمهور يرون أنه موجب للقصاص. نعم. ونحو ذلك من مسائل الخلاف. وهذه كل المسائل التي ذكرها مسائل مناظرة، تحتاج إلى نظر، تحتاج إلى تأمل، معرفة مذهب الأحناف أين يتجه، معرفة مذهب الجمهور وأين يتجه، وما المناط الذي انبنى عليه الباب، ثم بعد ذلك يرجح. وهذه لا يستطيعها إلا الفقيه. وقد تجد إنسان
من من المالكية والشافعية والحنابلة يرجحون أن مال الصبي ليس في زكاة، وتجد بعض الأحناف يرجح أن مال الصبي في زكاة، ولا بأس أن يكون الخلاف داخل المذهب. وكذلك مثلا في الحلي، فكثير من الحنابلة يرون أن في هذا العصر يرون أن حلي المرأة فيه زكاة على مذهب الأحناف، ويخالفون قول من؟ قول الجمهور، قول المالكية والشافعية والحنابلة، مثل الشيخ ابن باز والشيخ ابن عثيمين يرون هذا الرأي، يرون أن الحلي فيه زكاة على مذهب الأحناف وليسوا على مذهب الجمهور. نعم. بخلاف ما ليس طريقه الاجتهاد. يعني مسائل واضحة في الدين، ايش حكم الصلاة؟ طيب ايش حكم الخمر؟ ايش حكم الربا؟ هذه أشياء واضحة، وهذه لا تحتاج اجتهاد، أدلتها صريحة وقوية ومتضافرة. نعم. كالعلم بأن الصلوات الخمس واجبة وأن الزنا محرم ونحو ذلك من المسائل القطعية فلا يسمى فقها، فالمعرفة هنا العلم بمعنى الظن. لو نظرت فوق قال معرفة الأحكام الشرعية التي طريقها الاجتهاد كالعلم، طيب هذا غلط. ليش تقول كالعلم بينما العلم هو القطعي عندك؟ هذا غلط. أراد أن ينبهنا أني عارف، أنا كتبت العلم وأنا عارف، فنزل تحت وش قال؟ فالمعرفة هنا العلم بمعنى الظن. واضح كلامه؟ يريد أن يقول ما مشت علي، أنا عارف. فلما قلت في الأمثلة كالعلم أقصد المعرفة، أقصد الظن. ولذلك الطوفي من الحنابلة يقول في تعريف الفقه هو الظن الأحكام الشرعية التي طريقها الاجتهاد. وطبعا الأجود أن نقول معرفة، فيدخل فيها الجوانب العلمية والجوانب المعرفية الظنية. نعم. الآن انتهينا من التعريف، وهذا تعريف ماذا؟ أصول الفقه بالاعتبار الإضافي، بالاعتبار ليش؟ الإضافي، وسكت عن ليش؟ الاعتبار اللقبي، وهو القواعد التي يتوصل بها إلى استنباط الأحكام الشرعية. أعيد إذا أردتم تسجلون الاعتبار، طبعا تركت لكم الصفحة اليمنى فاضية تكتب فيها، حط رقم واطلع على اليمين واكتب معي في تعريفها باعتبار اللقبي. هو القواعد التي يمكن التوصل بصحيح النظر فيها إلى حكم شرعي. خلاص، القواعد التي يمكن التوصل بصحيح النظر فيها إلى حكم شرعي. طبعا بعضهم يقول مطلوب خبري، لكن سنبقى على هذا. انتهى من تعريف أصول الفقه، وبدأ في الموضوع الأول الذي سجلته لكم في البداية، وهو الأحكام، الأدلة، الدلالات، المستفيد. فبدأ بالأحكام وقسم الأحكام إلى قسمين، تكليفية ووضعية، لكنه ما أتى بكل شيء. لماذا؟ كتاب ورقات يعطيك مبادئ في البداية، فإذا اتقنت هذا الكتاب انتقل المرحلة الثانية ثم الثالثة ثم الرابعة، وتكون ختمت أصول الفقه. لكن هذا الدرس يعتبر للمتخصصين أو نقول لغير المتخصصين أفضل. لماذا؟ لأنه يعطيك فقط رؤوس أقلام، ورقات كما قال. لكن إنسان ينتهي من هذه الورقات ثم يذهب يقرأ في المستصفى أو يقرأ في المحصول، لا. إذا انتهيت من الورقات يمكن أن أو هذا الكتاب يمكن أن تنتقل مثلا إلى الجامع لمسائل أصول الفقه عند النملة. هذا كتاب سهل جدا، يمكن يكون هو المرحلة الثانية بعد هذا الكتاب. الجامع لمسائل أصول الفقه عند النملة أو الشيخ عبد الكريم النملة، كتاب سهل. طيب، نبدأ الآن في الأحكام التكليفية والوضعية. والأحكام المرادة فيما ذكر 7: الواجب والمندوب والمباح والمكروه والمكروه والصحيح والباطل. والفقه العلم بالواجب والمندوب، فالفقه العلم بالواجب والمندوب إلى آخر 7، أي بأن هذا الفعل واجب وهذا مندوب وهذا مباح وهكذا إلى آخر الجزئيات 7. وهذا عمل من؟ عمل الفقيه، يعرف أن هذا الوتر سنة، صلاة الظهر واجبة، مثلا استخدام السواك سنة، مثلا الغيبة حرام، وهكذا. فهذا دور الفقيه. قبل ما تكمل أبين الأحكام التكليفية.
الأحكام التكليفية، الأحكام التكليفية نعمل لها القسمة الحاصرة، وضحت معي؟ فنقسمها إلى كم قسم؟ إلى قسمين، أو نجعلها 3 أقسام أحسن. مطلوب الفعل، مطلوب الترك، وسط. إذن الأفعال التكليفية التي كلفنا الله بها، إما أن الله عز وجل طلب منا فعلها أو طلب منا تركها أو خيرنا فيها. واضح هذه المسألة؟ طيب، مطلوب الفعل أكيد سينقسم إلى قسمين حاصرين، ما نقولها؟ أيوة، على سبيل الإلزام أو على سبيل عدم الإلزام. إذا نقول مطلوب الفعل جازم وغير جازم، وكذلك الترك جازم وغير جازم. إذن أصبح عندي الآن كم؟ ها مشايخ؟ 5. بينما هنا ما يثاب على فعله ويعاقب على تركه، هذه نتيجة ليش؟ نتيجة الواجب، حكم الواجب. الإجابتين صحيحة، حكم الواجب أو نتيجة الواجب أو ثمرة الواجب. فهو يعرف بالحكم، يعرف بالثمرة، ونحن لا نحتاج إلى التعريف بالثمرة. إذا تعذر التعريف إلا بالثمرة عرف، لكن إذا استطعت أن تعرف بغير ذلك عرف. فهو أضعف أنواع التعريف أن تعرف بالثمرة أو تعرف بالنتيجة أو الحكم. قال كلام بعده ما أدري إيش معناه، ما فهمت شيء، ودي تفهمونا إياه. تفضل يا شيخ. ويكفي في صدق العقاب وجوده لواحد من العصاة مع العفو عن غيره، ويجوز أن يريد ويترتب العقاب على تركه كما عبر به غيره فلا ينفي العفو. ويجوز أن يريد، بعد يريد حطوا نقطتين فوق بعض. ويجوز أن يريد عندكم عشان تتضح، أنا فاتت علي أنا أضع نقطتين. وضع المؤلف هنا احتمالين، فهمتوها؟ حاولوا تقرؤونها وتفكونها. ماذا يقصد بهذا الكلام؟ أيوة شيخ. وجود لواحد من العصاة مع العفو عن غيره. لا، هو يبغى يثبت يا شيخ، يبغى يقول ويعاقب على تركه. ما معنى يعاقب؟ قد يأتي واحد يقول لك ما هو صحيح، في ناس يعاقبون وفي ناس ما يعاقبون. فقال ايوه انا مؤمن بهذا. المؤلف ايش يقول؟ الشارح يقول انا مؤمن بهذا، في واحد يستحق العقاب وما عوقب، في واحد يعاقب. فقال لكن عبارة المؤلف اللي هو الجويني صحيحة، يعاقب على تركه. قلنا كيف صحيحة؟ قال عندي احتمالين، عندي احتمالان. الاحتمال الأول أنه يكفي في صدق كلامه عقاب واحد فيكون صحيح، يعاقب على تركه. يكفي في صدق كلام الجويني أن يعاقب واحدا فيكون يعاقب على تركه. حصل المقصود ولا ما حصل؟ ثم قال قد إن الله عز وجل يعفو عن الجميع مع أنهم ارتكبوا تركا لواجب، قد يعفو الله عن الجميع. فقال بعدها ويجوز أن يريد، فقال ويجوز أن يريد ويترتب العقاب على تركه، اللي هي الكلمة اللي قلناها قبل شوي، ويستحق العقاب تاركه. ما هو لازم أن يعاقب الله أي أحد، قد يغفر الله لكل البشر في هذه النقطة لتركهم واجب، قد يغفر الله لهم جميعا، لكن الله عز وجل قد رتب في شرعه أنه يعاقب تاركه، وإن لم الله عز وجل ينفذ هذا الموعود، لأن الله عز وجل ينفذ وعده وقد ينفذ وعيده وقد لا ينفذه. فقال ويترتب على العقاب، ويترتب العقاب على تركه
كما عبر به غيره فلا ينافي العفو. طبعا في فرق بين العفو والإباحة عند الإمام الشاطبي فقط. نعم. المندوب والمندوب من حيث وصفه بالندب ما يثاب على فعله ولا يعاقب على تركه. إيش الفرق بين المندوب والواجب في العقوبة؟ أما في الإثابة فواحد، صح ولا لا؟ اختلفوا في العقوبة. طب هل نقول ما يثاب على فعله امتثالا زي الواجب، صح؟ طيب ونعدل الثانية، ايش نقول؟ ولا يستحق العقاب تاركه، صح؟ غلط، ما هو صح. ولا يعاقب تاركه. كيف لا يستحق العقاب تاركه؟ ولا يعاقب تاركه. الله لن يعاقب أي أحد إذا ترك مندوبا، فتبقى على ما هي عليه. طيب المباح والمباح من حيث وصفه بالإباحة ما لا يثاب على فعله وتركه ولا يعاقب على تركه وفعله، أي ما لا يتعلق بكل إيه؟ بكل من فعله وتركه ثواب ولا عقاب. أحسنت. نعم واضح. ها والمحظور من حيث وصفه بالحر أي الحرمة ما يثاب على تركه امتثال ويعاقب على فعله. انظر إلى دقة الإمام المحلي، قال ما يثاب على تركه، هذا كلام من؟ الجويني. المحلي قال امتثالا، لأن الإنسان قد يترك الحرام. ما أنتم جالسين الآن في هذا الدرس تاركين للكذب والغيبة والسرقة، هل تؤجرون على هذه كلها؟ لا. فمن الذي يثاب على الترك؟ أنت الآن تاركين، فهل تثاب على كل معصية أنك لم تفعلها وأنت جالس الآن؟ لا، ما تثاب. متى تثاب؟ عندما تتاح لك الفرصة فتمتنع منها امتثالا لأمر الله وليس لأجل الناس. مثل الإنسان تارك لحيته، طبعا حلق اللحية حرام فتركها واجب. طبعا أنتم جالسين الأمامي تركي لحاكم، إذن لكن هل هذا الترك امتثال؟ لا. عندما أتيحت له فرصة أن يحلق لحيته تركها علشان الجماعة والقبيلة يضحكون عليك يقولون كيف تحلق لحيتك، هذا ما يثاب. من الذي يثاب؟ إذا تركها ايش؟ امتثالا لله عز وجل. ويعاقب إذن إذا أتيحت الفرصة وتمكن من الوقوع، مثل السرقة أو الغصب أو الزنا أو غيره، ثم امتنع إرادة وجه الله عز وجل، هذا كل الترتيب يثاب على تركه. نعم. ويعاقب على فعله. هل يشترط فيها النية؟ الحرام ما في نية. فلو أن امرأة زنت فقالوا له لماذا زنيتي؟ قالت زنيت لأنها متعودة على الزنا مثلا. أخرى زنت، لماذا زنيتي؟ قالت والله الرجال كان مرة مزنوق وتعبان وحالته حالة فأردت أن أفرج عليها أخذ أجر. ينفع هذا الكلام؟ ما ينفع. فالمعاصي ليس فيها نيات. النية تحصل لمن؟ تحصل في الطاعات. أما في المعاصي فما تجد، سواء فعلها ينوي الخير أو فعلها ينوي الشر فهي معصية في الأخير وتكتب عليه معصية. قد يخفف عليه لكن تبقى معصية. نعم. ويكفي في صدق العقاب وجوده لواحد من العصاة مع العفو عن غيره. أيوة، تشبه الأولى في الواجب. خلاص أن الله عز وجل يعاقب واحدا، خلاص إذن عوقب على فعله. المعنى الثاني ويجوز الترتب اللي هو الاستحقاق. نعم. ويجوز أن يريد ويترتب العقاب على فعله كما عبر به غيره فلا ينافي العفو. نعم. والمكروه من حيث وصفه بالكراهة لا يثاب على تركه امتثالا ولا يعاقب على فعله. أحسنت. هذا خلاص سبقت، ما له داعي نعيد ونكرر المعاني. نعم. والصحيح من حيث وصفه بالصحة ما يتعلق به النفوذ ويعتد به بأن استجمع ما يعتبر فيه شرعا عقدا كان أو عبادة. ايش معنى عقدا؟ معاملات أو عبادة. العبادات. فما معنى الصحيح وما معنى الباطل؟ قال المؤلف عندكم الصحيح ما يتعلق به النفوذ ويعتد به. طيب الباطل ما لا يتعلق به النفوذ ولا يعتد به. خلاص.
واحد يمسح السبورة مشايخ. عندي الآن الصحيح. امسح لي هذه بعد أول شيء، هذه الأحمر بس خلاص انت خلاص. أحسنت، جزاك الله خير. سبورة صغيرة ولذلك كل شوية احنا نمسح. طيب الصحيح والباطل. الصحيح ماذا قال عنه؟ ها يا مشايخ، ما يتعلق به النفوذ ويعتد به. الباطل لا يتعلق به النفوذ ولا يعتد به. ثم قسمها إلى قسمين آخرين، فقسمها في الصحيح إلى صحيح فين؟ ها مشايخ؟ في العبادات، وإلى صحيح في المعاملات. والباطل قسمه إلى قسمين، باطل في العبادات وباطل في المعاملات. طيب الآن انظروا معي. الصحيح في العبادات مثل واحد صلى المغرب معنا، توضأ وهو ساتر لعورته، مجتنب للنجاسة، محقق كل شروط الصلاة، أداها بخشوع وحضور وإلى آخره. هذه تعتبر صلاته صحيحة، صح ولا لا؟ أدى صلاة المغرب وأعطاها حقها كاملا. الصحيح في المعاملات، خلونا نأخذ عقد البيع. ذهب فاشترى من السوق سيارة ودفع المبلغ مثلا نقدا واستلم سيارته وذهب وخلص أوراقه وأموره طبيعية. هذا البيع صحيح ولا باطل؟ صحيح. إذن عندي صحيح في العبادات وعندي صحيح في المعاملات. الباطل في العبادات صلى بدون وضوء أو استقبل المشرق وصلى، هذا صلاته ايش تعتبر؟ باطل. باطل في المعاملات، واحد باع ذهبا مقابل ذهب مع اختلاف الايش؟ الوزن. فمثلا باع بنجرة ذهب وزنها مثلا 100 جرام مقابل بنجرة ذهب جديدة 80 جرام. هذا شو حكمه؟ ربا وباطل في المعاملات. إذا عندي صحيح في العبادات وصحيح في المعاملات، وصحيح باطل في العبادات وباطل في المعاملات. طيب نبغى نفرق بينها، أنا أريد التفريق. إيش الفائدة؟ ما الفائدة الجديدة التي حققتها؟ هذا حلال وهذا حرام، هذا حكم تكليفي، أنا أريد الحكم الوضعي. نحن الآن ندرس الحكم الوضعي. طبعا ترك السبب والشرط والمانع ما علق عليها لأن الكتاب ورقات. فمثل ماذا الصحيح في العبادات؟ ما الفارق الذي يبين لنا قيمة صحة العبادة زي صلاة المغرب؟ إيش الثمرة التي تثمر لهذا الرجل الذي أدى صلاة المغرب وأعطى حقها؟ إيش الثمرة؟ حاولوا الشيخ يحيى. الأثر. إيش الأثر؟ وش الأثر المترتب عليها؟ إيش الأثر؟ سقوطها من ذمته، خلاص عند الله برئت ذمته. طيب لو صلى بغير وضوء ليه هذه؟ لا زالت متعلقة في ذمة الأذان. طيب في المعاملات صحة أن هذا يأخذ السيارة ويستخدمها وهذا يأخذ الفلوس ويستخدمها. المعاملات الباطلة هذا لا يأخذ السيارة ولا يستخدمها وهذا لا يأخذ الفلوس ولا يستخدمها. طيب نريد لها صياغة، بعد الأذان صيغوا لها عبارات غير عبارات المؤلف. تفضل الشيخ.